السلام عليكم، مرحبا بكم مع شيف هند. اليوم غادي نوجدوا واحد ال wok ديال الدجاج منسم على الطريقة التايلانديه، معاه بزاف ديال الخضر مشكلة وزوينه. والتحدي ديالنا في كل حلقة كنوجدوا ل5 حتى ل6 ديال الاشخاص طبق باقل من 50 درهم، وغندوزو نشوفوا هاد الشهيوه ديالنا اشنو خصها. المقادير اللي غنحتاجو للوصفه ديال اليوم: دجاج، vermicelle de Chine، كاوكاو، عندنا معجون كاوكاو والمعدنوس، la tomate cerise ولا مطيشه الصغيرة، عندنا الوريقات ديال الحبق، وفي الخضر عزلت لكم خيزو، فلفله صفراء، البرو، فلفله خضراء، فلفله حمراء. هنا عندي واحد 100 غرام ديال la noix de coco، هي الكوك اللي كنصوبوا به الحلوة ديالنا حنا في المغرب العادي. عندي هنايا الحليب، عندي زيت المائدة، وفي التتبيله غادي نحتاجو الملحة، الابزار، الضماد البنه، الثومه، وشوية ديال la sauce soja ماشي بزاف. اول حاجة غادي نبداو بها هي نوجدو le lait de coco maison. انا بديت به هو الاول، بغيت نطلع الغليه في الحليب باش يتنسم ليا بالكوك، عاد نمشي la recette ديالي. غادي ناخذ الحليب ونديرو في الكاسرونه، غادي نزيدو عليه الكوك، غادي نجيو هنايا الدجاج وغنتبلوه، غندير الصوجه وغندير الثومه. هاد الضمة ديال البنه غادي نحك غير النص ديالها. ودابا غادي ندير الزيت في ال wok، غنزيد الدجاج، غنتسنى عليه غير واحد شوية يطلق الماء اللي فيه، عاد نزيد الخضر. غنزيد عليه دابا la tomate cerise، وحنا كنحركو دائما، وحنا كنحركو. هنا خيزو، فلفله صفراء والحمراء، poireau، فلفله خضراء. غنحك هذاك النص ديال الضامه اللي كان باقي ما درتوش. دابا غادي نزيد le lait de coco اللي صنعنا في الدار. ملي كنضيفوا الخضار ما عندناش واحد ما بين 5 حتى 7 ديال الدقائق. غادي نجي نزيد شوية دابا ديال vermicelle ماشي بزاف. في هذه المرحلة غادي نزيد معجون كاوكاو والقزبر ومعدنوس، ودابا غادي نزيد الحبق وغنطفي العافية. le plat ديالنا وجد، ما بقى لي الا نهرمش كاوكاو ونزيدو فيه حتى الاخر باش تعطيني داك le croquant اللي كنبغيو. ما بقى ما نقول، صافي ما عنديش ما نقول شي حاجة اخرى. التحدي ديالنا فحال كل حلقة اننا نوجدو باقل من 50 درهم طبق ل5 حتى ل6 ديال الاشخاص. كنعطيكم موعد في الحلقة المقبلة ان شاء الله مع وصفه جديدة وبلاش جديدة. باي باي.